السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نبداو الفيديو ديالنا بصلاه على نبينا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد واله واصحابه اجمعين. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بالف خير ان شاء الله، والفيديو ديالي يلقاكم دائما في احسن الاحوال. كاينين شي تحضيرات ان شاء الله ديال رمضان ولا باقيين عكزانين. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا ينال استحسانكم، وان شاء الله تنوض يعني توجدوا سلو ان شاء الله. المهم هنايا البنات غنوجد معكم سلو اولا السفوف. هنايا كنحتاج 2 كيلو ديال الدقيق هكا ديال الفورس محمر على هذا الشكل، كيلو ديال كاوكاو ولا الفول السوداني هكا حمرته هكا بلا زيت، كيلو ديال الزنجلان يعني حتى هو حمرته غير شويه ما كنخليوش حتى كيتحرق. عندي مسكه حره غنطحنها ان شاء الله مع نص اللي غتطحن ديال الجنجلان. عندي واحد كوزه جات ديال المعلقه صغيره، عندي 2 معالق ديال النافع و2 معالق ديال القرفه كلشي مدقوق، وعندي الملحه، وعندي هنايا نص كيلو ديال السكر كلاصي. هنا تقدر تعوضوا بالعسل، ولكن العسل يعني كينشف لينا السلو ديالنا. وهنايا كتبقى الحلاوه يعني اختياريه، تقدروا تزيدوا يعني اكثر اولا تنقصوا، الحلاوه كتبقى اختياريه. دابا ان شاء الله غندوز معكم باش نطحنوا النص ديال الكاوكاو، يعني ضروري نخلي النص غنهرمشو والنص غنطحنوا يعني غيولي لين، والنص ديال الجنجلان كذلك غنطحنوا يعني حتى كيتطحن مزيان، وغنخلي يعني النص الاخر يعني هكاك في الشكل ديالو ان شاء الله، باش كيبقى يعني كتزين، وحتى كيبقى لينا داك المذاق ديالو، يعني ملي كناكلوا السلو ديالنا كيبقاو دوك الطريفات هكا باينين. صافي هنا البنات غندوز معكم دابا ان شاء الله نطحن هاد المقادير اللي خاصهم يتطحنوا، وما غننساش ديك المسكه حره غندوزها ان شاء الله مع الجنجلان. هنا البنات كما كتشوفوا رجعت معكم ملي طحنا دوك العناصر اللي خاصهم يطحنوا. بالنسبه للجنجلان كيجي على هذا الشكل حتى يعني كتطلق داك الزيت ديالو، والنص الاخر يعني كيبقى هكا يعني كنكونوا محمرينه يعني من قبل، كيبقى على هذا الشكل. يعني اي حاجه راه يعني كانت يعني بحال هذا راه غسلناه ونشفناه عاد يعني كنستعملوه كيتنقى. بالنسبه للكاوكاو ديالنا يعني النص هو تطحن مزيان، والنص الاخر يعني كيبقى هكاك مهرمش باش كيجيو دوك الطريفات كما قلت لكم باينين. هنا البنات خديت واحد القصريه وخويت داك الدقيق ديالنا، يعني هنا مرحله ديال التخلاط، يعني غنخلطوا السلو ديالنا. غناخذ الملحه، يعني ضروري ما كنملحوا يعني الدقيق ديالنا. تقدروا ديروا حتى يعني في يعني ملي كديروا كيتحمر تقدروا ديروها. صافي غناخذ داك الجنجلان، يعني ناخذ النص بالنص، وانا يعني نخلط مزيان داك العناصر، ما كنخلطوش دقه واحده باش ما كيبقاوش لنا دوك الكويرات ديال الجنجلان اولا ديال الكاوكاو. يعني اي حاجه كنطحنوها يعني ملي كتكون رطبه ضروري ما كتخلي لنا دوك الكويرات بحال هكا يعني حيت هي رطبه. صافي ان شاء الله دابا غندخل مزيان داك الجنجلان، وغنزيد ان شاء الله الكاوكاو ديالنا. صافي هنايا البنات ملي خلطنا داك الزنجلان غناخذ عاوتاني داك النص الثاني ديال الكاوكاو ديالنا اللي طحناه حتى هويا، وبنفس الطريقه يعني ضروري كندخلوا يعني دوك العناصر وكنخلطوا مزيان باش ما كيبقاوش لينا دوك الكويرات. ومن الاحسن تكون واحد الحاجه اللي هي يعني كبيره، اللي يعني نتحكموا يعني في السلو ديالنا باش يعني كنخدموه مزيان وما كيبقاوش فيه لا كويرات لا حتى شي حاجه. صافي هنايا البنات ملي خلطنا داك الكاوكاو مزيان غنجيب دابا داك قرفه مع داك النافع والكوزه. بالنسبه للمسكه حره كما قلت لكم يعني راه دوزتها يعني طحنتها مع الجنجلان. صافي غنخلطوا عاوتاني كذلك مزيان هاد العناصر، يعني ما كيبقاوش لنا كويرات. وإلا شفنا بان يعني فاش كنخدموا يعني صغير ضروري نقسموا الدقيق ديالنا او السلو ديالنا ونبداو نخدموه يعني على خاطرنا، وخنديروا 2 دفعات احسن. صافي دابا ان شاء الله نخلط مزيان. صافي ندوز معكم ان شاء الله
نخدموه يعني نخلطوه بالزيت. كما قلت لكم يعني الزيت راه كنسخنها مزيان، عاد كنخليها يعني حتى كتبرد، عاد كنخدم بها. كما قلت لكم يعني الزيت يعني كنخليوه يعني كتبرد، وعاد كنخدموا بها. هنا خديت داك 500 غرام ديال سكر كلاصي، يعني حتى هو نخدموه يعني مزيان حتى كيدخل يعني مزيان، كينسجموا دوك العناصر كامله. يعني هنايا صافي تقريبا كنكونوا وجدنا السلو ديالنا. يعني صافي كتبقى لنا غير يعني نخلطو يا اما بالزبده على حسب يعني كيفاش كتبغيو، ولا بالزيت كما كندير انايا. صافي غنخلط مزيان وندوز معكم دابا ان شاء الله. هنا البنات كما كتشوفوا، كما قلت لكم يعني ملي خلطت مزيان صافي كنزيد تدريجيا الزيت. هنايا راه خديت ايطرو، ولكن انا راه درت اكثر من ايطرو اللي يعني سخنت مزيان وخليتها تبرد. صافي هنايا غنقول لكم يعني بالضبط شحال. هنايا راه عمرت ايطرو، هي باش غنخدم بحال هكا باش نعطيكم العبار يعني قد. صافي غنبدا نخلط ان شاء الله السلو ديالي، وصافي نبدا يعني نخلط مزيان باش ما يبقاوش ليا دوك الكويرات. هنا البنات كما كتشوفوا كنحصلوا على هذا القوام بحال هكا. كما كتشوفوا خدا ليا يعني هاد المقادير، خداو ليا يعني ايطرو وكاس ديال الزيت، كاس ديال العنبه. صافي في هاد الاثناء ملي كنخلطوا مزيان، انا كما كتشوفوا راه قسمت يعني الخليط على جوج باش كنخدم يعني مزيان السلو ديالي. وكنزيد يعني في الاخير يعني داك الجنجلان اللي غير محمر، وداك الكاوكاو المهرمش. هنا تقدروا الا عندكم يعني اللوز تقدروا تعوضوا به كاوكاو ديالكم. صافي غنخلط مزيان وندخل دوك المقادير كاملين مزيان وما نخلي حتى شي كويرات. وصافي ان شاء الله غتشوفوه يعني كيفاش كيجي. المهم البنات كما كتشوفوا بالنسبه حتى الجزء الثاني اللي قلت لكم يعني راه قسمت السلو ديالي على جوج بنفس الطريقه. كيبان لي يعني هذا الجزء يعني باقي ناشف. غنزيد الزيت يعني اللي غتكون يعني كافيه. صافي ان شاء الله نتلاقاو ان شاء الله ملي نخلطوا ان شاء الله السلو ديالنا في الشكل النهائي. المهم البنات هذا هو القوام ديال السلو ديالي، كيجي على هذا الشكل. يعني كيكون عاقد شويه، ولكن في نفس الوقت يعني ماشي فيه يعني الزيت على هذا الشكل كما كتشوفوا. دابا ان شاء الله غندوز معكم للشكل النهائي ان شاء الله وتشوفوه في الاخير. المهم البنات هذا هو الشكل النهائي ديال السفوف ديالنا اولا سلو. زينته بشويه ديال اللوز هكا، قليته في الزيت ونشفته، كيجي على هذا الشكل بحال هكا. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم الفيديو ما تنساونيش بلي لايك والاشتراك في القناه. وشكرا لكم دائما على حسن التتبع والمشاهده.